conditions getting rough and ugly. بقول له الكبوت مش عايز يفتح. اضغط عليك يا دكتور. ما عملت مش شاطر. لازم تفتح معايا. خلاص بقى مش وقت. لا افتح عشان مش وقت تفتح بقول له. هو بينضف. ماشي مش شاطر مش شاطر. عشان يجي يشتغل كويس. هيعلى. ممكن حتى النظافه تمام كده خالص ما تشغلش بالك يعني خليه ينسى عادي انا ايه؟ مصرين لا مش مهم ده كمية صغيرة هي خلاص كده اجيب لك الكوباية تحط فيها حاجة نعم عايز ميه تاني؟ لا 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 تمام كده عايز شوف هي بتبقى في الآخر عاملة زي المعجون كده شوية ما ينفعش تبقى سايلة مش عشان تنحط تمشي بس اه وعشان تعرف تركب العرانيس لما تيجي تركب العرانيس ازاي ماسكه شويه نفسها لازم يبقى انت بترشهاش لا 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 عايز ترش رش مش هتدق اه رش لا ما ترشهاليش هي لو رشيت ميه عادي هتدق ريحه تدق يعني ما تقطع تحت هو ما تقطع تحت انا مقطع يا حبيبي وعلي انت بس كده سلمها لازم يبقى فيه ميزان صح؟ اه طبعا بيحط حاجه اسمها علامه اللي هو ارفع من عندك شيك لاين بس شيك لاين بالظبط شيك لاين تمام او علامه تمام بس شيك لاين وننزل عليه على الماس اللي احنا عملناه تمام
ايدك بتبقى حنين عليها ما بتدوس عليها قوي لما بتدوس لا لا ايوه فاهمك انت فاهم كانك ايه مسندها بس اما مش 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 دايس طبعا لو في عرانيس بقى بتغنينا عن دي لو ايه لا ده لازم دي لازم انا عايز الوجه سبب دي اللي بتحدد الكميه اللي انا هشتغل عليها يعني انت مثلا لو بتيجي تشتغل مثلا مثلا كتف زي ده تمام تاخد عرانيس هنا على السكر تاخد عرانيس على السكر وانت نازل وتاخد عرانيس زي دي كده اهو من اول البلاطه لحد كل 50 هو قصده عشان بتقد عليها لو انا عامل عرانيس ايوه اكمل بعضه يلا فين هو بعد ده دوت نعم بس هو لا بس حضرتك صح انت جايب دول بس يا ليه ايوه انت حاجه حصلت جبتها نسمع منه وبعدين خايف ما تروحناش عشان كده انا بقول اتكلم على الماده زي ما دي اتكلم عليها الماده الناعمه وتروح عليها القيمه دي ده الاساس بتاعي ده كني عمل كني مبقك انا فاهم طب هل اللي انت بتزود ده بيمشي بينشف ولا بينشف وبيتفك ثاني يوم